تسيب اسكندريه ونسافر على اسماعيليه؟ اسماعيليه. اسماعيليه برضو اكل سمك بس ولا فيها اماكن احنا ما نعرفهاش؟ هي اسماعيليه للاسف محافظه يعني مطموره شويه، مش معروفه، فما فيهاش سياحه كتير، لكن هي بتمتاز برضو باكل سمك، بتمتاز بالبلاجات بتاعتها لان هي على الساحل بتاع خليج السويس، فممكن يشوفوا انه فيها بلاجات كويسه وفيها قعدات كويسه على البحر. ايوه انا شفت مره كانوا كاتبين احلى حاجه في اسماعيليه تروح على البحر وتقعد وتجيب المانجا الاسماعيلاوي. بالظبط. فخلي بالكم احنا ممكن يبقى عندنا سياحه في اكله. يعني المانجا معروفه اسماعيليه يعني مانجا، قناه السويس كده والمانجا والبحر كده، اسماعيليه ما اجمل اسماعيليه. طيب الصفحه بتاعتنا كمان بتنشط السياحه الاسماعيليه بمهرجان المانجا كل سنه. شفت بقى بتطلع ايه بقى؟ انت مش عايز تقول لي بقى الاسرار ولا ايه؟ لا بتطلع جروبات للرحلات لمهرجان اسماعيليه. مهرجان اسماعيليه وكان في مهرجان للفراوله برضو كان من شهرين. ايوه الحاجات دي ابعتوا لنا برضو في البرنامج، عايزين نشارك معاكم في المهرجانات الحلوه دي.